في حلقة جديدة في بنة تيفي. الوصفة تاع اليوم هي carrot cheesecake crumble bars. Bon, déjà d'après le nom عرفتو فيه واش فيه. فيه une base تاع carrot cake، فوقها تجي une base تاع تشيز كيك، ومن الفوق نديرو un crumble بال carotte, d'où le nom. Alors نبداو directement، نبداو d'abord ب les ingrédients. عندي 100 غرام، هذا pour la base تاع ال carrot cake. عندي 100 غرام تاع فرينه، 80 غرام تاع sucre brun، 75 غرام زبده، 50 غرام جزر زروديه، 50 غرام لوز ولا جوز ولا n'importe quelle مكسرات تحبوها، 40 غرام noix de coco، 40 غرام flocons d'avoine، شوفان. Et عندي تاني القرفه، زنجبيل، bicarbonate de soude والملح. La base تاع الكادو تندار كاع هنا، donc حاجة سهلة و rapide. نحط قبل الزروديه مع اللوز ونرحيهم. بعد نحط كاع les ingrédients اللي بقاو كاع على ضربه. هذا واش فيها، نخلي برك الزبدة مع الاخر. Donc نحط السكر. Bon انا درت sucre brun mais تقدروا ديروا sucre normal. فرينه، واش نزيد تاني، بيكربونات ولا تحبوا ديروا شوية خميره، donc une petite quantité، شوية ملح، القرفه وزنجبيل، وديروا البهارات اللي تحبوا. Alors انا نحب القرفه، ندير une quantité شوية كبيرة، زنجبيل. Normalement هادو هما اللي يجوا في les gâteaux. واش نزيد تاني، نخلط. نكمل الشوفان، flocons d'avoine. Flocons d'avoine تنسى شوية واحد الوقت، عاود ولا à la mode. Noix de coco والزبده. Donc كيما شفتو كلش la pâte كاع تنخدم هنا، ما تحقوش بزاف معان. راهي واجدة، هذا مكان. هذه هي اللي راح تكون la base تاع الكاتو، وثاني le crumble يجي من الفوق. Alors je débarrasse. هادو كاع كملت بيهم، c'est bon. دوكا نبدا نديرو في ال moule ونديرو يطيب. نجيب donc le moule. Le moule ندير له papier sulfurisé. دوك نوريكم الطريقة كيفاش ديرو. هاد la quantité اللي مديتها لكم دير لكم à peu près pour 8 personnes. Donc soit تقسموا la quantité soit دوبليوها. ومن بعد نحي هادوما. هادي نديرو هكا. بهذه الطريقة باش يجيكم في كاع ال contour تاع le moule. Après نجيب هادية، نجيب مغرفه. Donc le gâteau, c'est finalement un mélange entre carrot cake et cheesecake ou crumble تاني. C'est le mélange تاع trois gâteaux بنان. Alors forcément le résultat يجي بزاف بنين. انا j'adore هاد le gâteau et je vous conseille vraiment ديروه. OK، ما نديرش كاع la quantité من التحت parce que لازم نخلي une quantité نديرها من الفوق. L'épaisseur كيما تحبوا ديروها épaisse، تحبوا ديروها ماشي épaisse. Bon، هكذايا c'est suffisant je crois. نبدا n'étaler، n'aplatir هكايا. Le four يكون préchauffé à 180 degrés، donc تسخنوه من قبل. الحاجة الاولى كي ديروا gâteau c'est le four، toujours تبداو بال four، ديروه la température تاع اللي راح طيبوا بها. Alors حطيت هكايا، دوك نعبز هكا بيدي، ماشي obligé تعبزو بزاف، juste عطيو لها la forme. هذا مكان، ها هو جد la base تاع le gâteau، la base تاع ال gâteau carotte cake. نديرو يطيب à 180 degrés، نخليه يطيب حتى يحمر كيما la pâte sablée. Pendant هاد الوقت قلت لكم هادي نخبيها نديرها من الفوق. Pendant هاد الوقت le gâteau هذا je vais le servir avec un jus de carotte. Donc نوجدو، نجيب هدايا هادو les ingrédients تاع le cheesecake اللي نديرو من الفوق. Donc مازال نجبد les ingrédients تاع le jus، دوك نقول لكم شنو هما. عندي انا ما عنديش 1 كيلو، من نمد لكم les ingrédients تاع 1 kilo. Pour 1 kilo de carottes، alors ال carotte تطيبوها في الماء، تغلوها حتى تطرى. Pour 1 kilo de carottes عندكم 2 pots de yaourt تاع الخوخ la pêche، عندكم le jus تاع حبه قارص ولا زوج كيما تحبوا. عندي هنايا في 1 kilo de carottes un demi litre تاع الماء jusqu'à 2 لتر، الماء هذا اللي طيبت فيه la carotte. وعندي تاني السكر، السكر وين راح؟ هاوليك السكر. Pour 1 kilo de carottes، 6 cuillères de sucre à peu près. Mais نتوما واش تحبوا تنقصوا السكر، تحبوا تزيدوا، c'est هاد le choix يولي لكم. الطريقة سهلة، تحطوا كاع les ingrédients على ضربه وترحوهم، يجيكم un jus هايل اللي plein de vitamines. Donc الماء نسي ما نطيحش، هاي très bien. Jus de citron، سكر، ندير وندوق ونشوف لا نزيد ولا لا لا. والياغورت تاع الخوخ. Comme انا نحبو شوية ثقيل، je pense pas راح نزيد له الماء، هكا راهو bien. OK، هكا il est parfait. هذا ما كان، راهو وجد le jus de carotte. Après bon bien sûr لازم تخلوه يبرد. نقدموه بلا شانتيي ولا وحدو هكايا. دوك نوري لكم كيفاش تقدموه. نجيب كما تشوفوا راهو شوية ثقيل، انا هكذا نحبه، mais تحبوه يجي خفيف زيدوا له شوية ماء. دوكا نجيب une douille ولا une poche à douille، نحط فيها la chantilly ونشبح. Bien sûr هادي c'est optionnel، تقدروا ما ديروش هاد l'étape، mais انا نحب نديرها. كمية صغيرة باش نشبحو. Comme درنا القرفه في le gâteau، تقدروا تسوبودريوها بشوية قرفه من الفوق. C'est d'ailleurs ce que je vais faire. على بالي تجيكم شوية bizarre je بالقرفه، mais essayez-la، على بالي تعجبكم. شوية زنجبيل هكذا، le jus راه واجد. دوكا نولي le gâteau. Le jus نحطو de côté باش نقدموه مع le cheesecake ولا le carrot cheesecake bars، parce que راح نقطعوه en plusieurs carrés. نوجد دوكا la crème اللي نديرها فوق le cheesecake، فوق le carrot cake pardon. نجيب un bol، la recette تاع la crème ولا le cheesecake بزاف سهله. راك تشوفوا des ingrédients كاع نحطهم ونخلطهم بال batteur. عندي هنايا 100 غرام، 80 jusqu'à 100 غرام تاع فروماج. عندي sucre roux، السكر البني، la moitié، donc تاع la moitié تاع الفروماج. انا درت 100 مالا 50. دوكا نخلطهم بال batteur. ما درتش الحبة بيض دوكا باش الفرماج يتخلط لي مليح مع السكر، parce que كان ندير الحبة بيض يجيكم شوية des grains تاع الفرماج ما يتخلطوش، enfin يتخلطوا، لازم تبطاو نتوما تدوروا. نزيد له قارص، alors كمية تاع القارص cuillère à soupe ولا كثر، وانا نكثر نحب القارص، j'aime bien le goût اللي يجي في التشيز كيك ندير له القارص. نزيد نخلط. والحبه بيض. Pour هاد la quantité نديرو حبابات صغيرة. غير طير la prise، désolée. Voilà. تقعدوا تخلطوا حتى يجيكم ال mélange homogène و lisse. هذا ما كان pas obligé تخلطوا بزاف parce que c'est pas une chantilly اللي راح نطلعوها ولا هنا، le but juste باش les ingrédients يتخلطوا bien ensemble. دوكا نشوف le gâteau اذا وجد، mais puisque une quantité صغيرة normalement ما ياخذش بزاف وقت. OK راه واجد. Voilà، c'était vraiment rapide، ما ياخذش وقت parce que ما فيهش العفايس اللي لازم يطيبو، كاين quantité صغيرة تاع فرينه. دوكا directement نحط فوقو l'appareil cheesecake هكذا. Donc c'est pas vraiment un cheesecake اللي تجي فيه طبقه كبيرة تاع la crème هادية، c'est des barres. Donc الطبقة راح تجي ماشي عالية بزاف، رقيقه. Voilà le mot. نيطالي هكا partout. بهذه الطريقة. ومن بعد نجيب مغرفه. هنايا normalement تجيبوا معجون تاع الجزر باش تكونوا vraiment dans le thème. اذا ما عندكمش معجون تاع الجزر ديروا n'importe quel معجون راكو حابينو، تواسو هكايا. هكذا. خلاص، هاد الكمية تكفي. عندي تاني كراميل. عبالي بالك راكم remarquيتو بلي نستعمل بزاف les recettes تاعي ال caramel، mais j'aime ça، نحب الكراميل. هكذا ندير كمية تاع الكراميل، نخلي شوية après peut-être pour ال dressage. نجيب موس ونسيب بهاد الطريقة هكا. Alors عندنا le carrot cake، عندنا تشيز كيك، بقى le crumble. هاوليك نسوبودغيه من الفوق. donc هنا نعاودو نرجعوه يطيب. l'appareil cheesecake comme رقيقه مش راح تاخذ وقت. le but هنا كي راح نعاودو نرجعوه juste باش هاد ال crumble من الفوق يطيب. Donc ما تاخذوش en considération l'appareil تاع تشيز كيك. شوفوا برك le crumble غير يحمر خرجوه، ومن بعد كي تخرجوه تخلوه يبرد disons 2 3 heures قبل ما تقدروا تقسموه. Voilà، هاد الكمية تكفي. دوكا نرجعو يطيب histoire باش le crumble يطيب، ونولو ان شاء الله بعد الفاصل باش نقدمو كاع la recette ensemble. عليكم مشاهدينا بعد الفاصل. Le cheesecake انا تاعي مازال يطيب، بصح هذايا وجدته معايا. كي طاب خليته يبرد الليل كامل باش l'appareil cheesecake تشد bien روحها ونحات هاد le papier، تنحات facilement، ما كاش كاع مشاكل. ن décoller هكذايا كيما قلت لكم c'est des barres، donc نقطعوهم en quatre. هكذا شوفوا هنايا كو تشوفوا bien les deux couches، la première couche تاع le carrot cake، la deuxième couche تاع le cheesecake et le crumble من الفوق. نحطوه هكذا. ندير le deuxième. Voilà. Alors هنا من الفوق تقدروا تزيدوا له شوية caramel، c'est ce que je vais faire d'ailleurs. هكذا غير باش تشبحوا pour rappeler بلي le cheesecake تاعنا فيه كراميل داخل. Et d'ailleurs دوك نزيد ثاني هنايا هالي. Voilà، on est gourmands في بنا TV. Voilà، هكا نكون كملت la recette تاع اليوم. نذكركم c'est carrot cheesecake crumble bars، معناتها carrot cake، cheesecake et crumble من الفوق. J'espère هاد la recette تكون عجبتكم، j'espère تسيوها، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفات اخرى.